العالم الحالي الآن بدها تصير في نكسات. لينين متوقع انه بدها تصير في نكسات، وقت قال انه طريق الثورة لا يشبه شارع نيفسكي، فيه تعرجات، فيه تقدم، فيه تراجع، والثورة الاشتراكية ما راح تنحل رأسا بخطوة واحدة. والمجاهدة الأمور عم تثبت المقولة اللينينية. و وقت واحد بينطلق من هذه المقولة بيعرف انه نضال مستمر ضمن هالمنعطفات التاريخية الجدية اللي عم تعيشها البشرية. أهم شيء بثورة أكتوبر الاشتراكية العظمى بوجود الاتحاد السوفيتي والمنظومة الاشتراكية أنه البشرية تأكدت أن قيام مجتمع العدالة الاجتماعية هو ليس من خيال أفلاطون أو خيال الطوباويين، بل هو واقع ممكن تحقيقه. أنا تحكي للواحد بيقول لك ايه من 2700 سنة حكى فيها أفلاطون، وينها؟ قلت له هيك صارت. في أجيال عاشوها، في أجيال عاشوا سعادة وبمجتمع آمن ملبي الحاجات الأساسية للناس، وبسبب نجاح هذا المجتمع ملايين من الشعوب، مو بس بالدول الاشتراكية، حكينا فيها مئات ملايين، تحرروا من نير الاستعمار المباشر. فإذا الشيء الأساسي أنه هذه التجربة أثبتت إمكانية قيام المجتمع الاشتراكي، مجتمع العدالة الاجتماعية. مجتمع العدالة الاجتماعية الواقع اللي صار بعد الانهيار الاتحاد السوفيتي، وقد سمي بأحادية القطبية، رأسا رد رفيق خالد انه مو صحيح. هناك قطب الامبريالي، قطب الاستعماري، وهناك قطب الشعوب، وهذا قطب الشعوب ما زال حيا وموجود، وكل تطورات الاحداث عم تثبت انه موجود هذا القطب. و بدقة اذا بدك تاخذ بسبب ظروف موضوعية معينة، قطب الشعوب ثبت حاله أكثر خلال فترة ما بعد انهيار الاتحاد السوفيتي في مجال حركة التحرر الوطني، لأنه في هذا المجال بالذات منيت الإمبريالية العالمية ورأس حربتها الأمريكية بهزائم كبيرة جدا. نحن لا نفهم التعددية القطبية كما يفسروها البرجوازيون. هن بيفسروا التعددية القطبية انه مو بس في مركز امبريالي امريكي، في مراكز امبريالية اخرى. طيب اذا في مراكز امبريالية اخرى معناته في تناقض بين هذه المراكز مشان نهب ثروات البشر، معناته في امكانية الحروب، معناته بالتناحر فيما بينهم. نحن نفهم تعددية الأقطاب أنه في قطب المستغلين وفي قطب معسكر الحرية. طبعا أحرار العالم، هذا مو مني، هذا حزبنا دائما بيستعملوا التعبير أحرار العالم ضد معسكر الإمبريالية. وهذا المعسكر الحرية أحرار العالم أحيانا بيحقق انتصارات اللي قائمين بهذه الحركة ما بيعرفوا شو آثاره. وأقرب مثال على ذلك العراق، أوضح مثال حاليا بعد انهيار الاتحاد السوفيتي. هلا وقت جرى الهجوم على العراق، طبعا في كان أهداف متعددة، منها
تجاوز الأزمة الرأسمالية القادمة من خلال تصدير الأزمة الخارج من خلال الحروب. بس كان في أهداف ملموسة كمان. هذول المحافظين جدد كانوا حاطينها لحوالي بوش. أولا أنه بعد إخضاع العراق السريع هيك كانوا حاسبينه، توجه نحو شرق بحر قزوين، يعني إيران ومحيط بحر قزوين، والسيطرة على المركز النفطي الواعي جدا، وضرب المنافسين تماما خلال السيطرة على هذا المركز النفطي، يعني تقوية مواقع الإمبريالية الأمريكية من هذه الزاوية. وكونهم صهاينة بدهم يضربوا كمان الخطر الأساسي اللي بتشكله على إسرائيل الصهيونية هو سوريا، مشان كانوا مخططين أنه ضربة ثانية تتوجه على سوريا رأسا ب 2003. هي خطتهم الضربة الأساسية نحو بحر قزوين، والضربة الثانية على سوريا. بالنتيجة طلعت النزلة على العراق مو نزهة، عصيوا مستنقع العراقي، تكبدوا خسائر، الشعب العراقي قاوم مقاومة باسلة. صحيح وبعد تحقيق هذه الأهداف كمان كانوا بدهم يطبقوا خطة كوندور، يعني نزول الجيش الأمريكي في كولومبيا وضرب الأنظمة الوطنية في كولومبيا كلها. هي كان المرحلة الثالثة في أمريكا اللاتينية كلها، هي الخطة، هي المرحلة الثالثة للخطة. العراقيين تصدوا ببسالة للإمبريالية الأمريكية. أنا واثق إنه قادة المقاومة ولا عم يفكروا بخطة كوندور ولا بالبحر قزوين ولا القصة، بس موضوعيا هم بدنا ننظر موضوعيا ضربوا المخطط الكبير للإمبريالية الأمريكية. مرة عم ناقش واحد من يساريين الجدد في الأوروبيين، قلت له انتصر الشعب العراقي وقت طلعوا الامريكان مستربلين بالعار ب 2009 انسحاب هذا. قال لي شو هالانتصار وقت المنهزمين بيطلع عندهم عشرات الاف من القتلى والمنتصرين مئات الالاف القتلى. قلت له حكيت مو صحيح. في الحرب الفيتنامية الامريكان خسروا 80,000 قتيل، بين 70,000 و 80,000 قتيل. الشعب الفيتنامي 3 ملايين قتيل بس مين المنتصر؟ الشعب الفيتنامي واحد ما بيقيسها بالحسابات. الشعب السوفيتي. بس الفيتنام اوضح من ناحيه العدد القتلى. لذلك هذا كان فتح مرحله جديده بحركات التحرر الوطني من جهه، إمكانية تصدي وهزيمة أمريكا اللي كانوا يقولوا إنه ما ممكن تصديها. نحن بتعرفوا من البداية دعمنا نضال الشعب العراقي. جاني أحد الدبلوماسيين، كنا مناسبة رسمية، دبلوماسي روسي حباب، لحمنا بشكل عام كل هذا. قال لي دكتور عمار وين رايحين؟ يعني انتم عم تأيدوا النضال الشعب العراقي؟ قلت له مؤيدينه. قال لك حسيب واحد سكران بالضيعة كان يشتيخ حديد وعم يلحق كل الناس، ما ممكن تتصدى له، لا يهدى الى اخره، يفكر كيف تتصدى له. قلت له هذا سكران بده يتكسر راسه بالعراق. قال لي والله انت خيالي. نفس الشيء كان موقف حزبنا ب 2006 وقت الهجوم على لبنان. في كثيرين كانوا من ياسين انه هذا لا تقاوم ولا اخره. قوه شو جرت مقاومته؟ جرت تكسير راسها لاسرائيل الصهيونيه. هذا كمان كان من المنجزات الكبيره لحركه التحرر الوطني. والناس اللي بيقولوا لحركه التحرر بازمه ولا اخره، وين بازمه؟ الازمه فيهم. حركة مأزومة ما بتهزم الإمبريالية ولا بتهزم الصهيونية، إسرائيل الصهيونية. وشوف من ناحية العلاقات الدولية لعبت دور كبير الانتصار الشعب العراقي. أولا ثبت مقولتنا أنه هناك قطب الشعوب. من جهة ثانية
اللي كانوا يلعنوا أمريكا وشوشتها تجرأوا ليوقفوا بوشها من الإمبرياليين. الإمبرياليين ذاتهم. طبعا كنت بتشوف شي مرة إنه الصيني يحكي لك كلمة بالإعلان ضد أمريكا أو الروسيا، هي قصد الاثنين يعني. بعد الهزيمة شفنا خطاب بوتين بميونخ وقت كانوا الأمريكان على وشك الطلعة، وقت كانوا معلنين الطلعة من العراق. الصينيين قالوا كمان أن الأمريكان ليسوا قليين القدرة والى آخره، ونحن لنا مصالحنا والى آخره. لذلك حتى هي التعددية القطبية الإمبريالية بين المراكز الدولية، إذا خفف اللهجة ما بخفف عبول التناقضات ما بين الإمبريالية ما ظهرت غير وقت قطب الشعوب وجه ضربة للإمبريالية. وهي ديالكتيك التطور السياسي. لذلك نحكي انه حركة تحرر بأزمة هذا غلط. بحث ثاني وين قوى اليسار بهذه حركة التحرر، نأمل أن يكون قوى اليسار يعني الشيوعيين خاصة دورها أقوى في هذه حركة التحرر. هي مو على هالمستوى، خاصة بالعراق مو على المستوى كانت قبل الهجوم الأمريكي على العراق. وأنا ما كنت مصدق إنه بدهم يرتكبوا الخطأ الكبير الأمريكا. لا، كنت متوقع هذا الهجوم. كتبت مقال وقتها بصوت الشعب اللعب في النار قبل شهرين من الهجوم، عم بحكي عن أمريكا. بس كان واضح لي نتائج ذلك، كان واضح لي انه غباء. والحاصل قبل 3 أسابيع من هذا الهجوم او شهر اجانا احد قياديين الحزب الشيوعي، قياديين 2 من الحزب الشيوعي العراقي، واحد عضو مكتب سياسي، واحد عضو اللجنة المركزية. وقتها كان علاقتنا طبيعية مع الحزب، تغيرت علاقتنا بعد قصة بريمير والتحالف والى آخره. وقالوا انه من الظاهر رح يصير في هجوم على العراق، شو بده يكون. وكانت حزبنا بدها تشوف تستمزج رأي الأحزاب القريبة والشقيقة شو بده يكون موقفكم. قلت له شوفوا رفاق، صدام حسين طاغية كريه دموي جزار، أنا لا أكن له إلا الكره بسبب ضربه للقوى الديمقراطية ومجازره ضد الشيوعيين والى آخره وضد الشعب طبعا كله. بس هنا صار مسألة دفاع عن الوطن واستقلال الوطن. قلت لهم تعالوا بدي اجيب لكم مثالين من التاريخ الحركة الشيوعية. باليونان من منتصف الثلاثينات كان هناك ديكتاتورية عسكرية ذو طابع فاشي، صعب سميها فاشي يعني. أنا بيحبوا إذا واحد ضرب تاني كف سموه فاشي، لا مو هيك، فاشية شغلة أكبر بكتير، بس ذو طابع فاشي. ديكتاتورية جنرالين ميتاكساس وباباغوس. كان في إرهاب فظيع مطبق على الشيوعيين، معسكرات اعتقال بالسجون والى آخره. بس وقت إيطاليا الفاشية ومن ثم ألمانيا النازية شنتا الهجوم على اليونان، الشيوعيين اليونانيين رفعوا شعار دفاع عن الوطن، وهنا كانوا بطليعة المدافعين عن الوطن بالكفاح المسلح. وأمين عام هذا الحزب رفيق زخريادس انتقل من معسكر الاعتقال اليوناني إلى معسكر دخاو، معسكر فظيع هذا من أفظع معسكرات الألماني. ولكن حاليا حتى اللي ما بيحبوهم الشيوعيين اليونانيين ما ممكن يطعنوا بوطنيتهم، لأنهم قادوا النضال الوطني التحرري ضد الاستعمار الأجنبي. مثال آخر بالصين،
تشان كاي شيك وقت عمل انقلابه ب 27 28 عمل مذابح رهيبه ضد الشيوعيين. صاروا يحرقوا الشيوعيين بالمراجل تبع القطارات، هن احياء. مذبحة شنغهاي معروفة، خاصة شنغهاي وكانتونها، كانتون كمان صار فيها مذبحة كبيرة، بس شنغهاي المشهورة. مع ذلك وقت سنة 1937 يعني بعدها ب10 سنين صار في هجوم الياباني على الصين. الحزب الشيوعي الصيني أعلن النضال المسلح ضد المحتلين اليابانيين، وتحالف مرحليا مع جلادي من أجل الدفاع عن استقلال وحرية الوطن. وثم توج هذا النضال بانتصار الثورة الوطنية الشعبية الديمقراطية بالصين. ليش؟ لأنه الشعب الصيني شاف أن الشيوعيين مو بس بيناضلوا من أجل الحقوق الاجتماعية، بس إنه في طليعة النضال الوطني التحرري. وهذا وجهة نظر حزبنا. طلع علي هذا الرفيق العراقي اللي أخاف أن رفاق بالقيادة ما راح يفهموك ولا يفهموا رأيك. قلت له من واجبي أحكي رأيي الصريح، وما راح نحكي كيف هدول بعدين تعاملوا مع بريمر ودخلوا باللجنته هي الإدارية تبع إدارة البلد والى آخره. بعد ذلك ما في أي علاقة بيننا وبين هذا الحزب. بقى الشيوعيين لازم يخرطوا بالنضال الوطني التحرري ويكونوا بطريقته، لأنه مثل ما قال هو شيمين ببداية النضال الوطني التحرري بفيتنام: لا شيء يعلو عن استقلال الوطن وحريته. ورفيق هذا الوطن فوق كل اعتبار، الوطن فوق كل اعتبار. بقى مسألة النضال الشيوعيين هون مهمة جدا، أن يكونوا في طليعة النضال الوطني التحرري. وأدلة عملية. هلا الدول اللي الشيوعيين كانوا بطليعة نضال وطني التحرر فيها هلا هن بقيادته برغم التحولات اللي صايرة. بدك الأمثلة: كوريا، كوبا، الصين، فيتنام، لاوس. هاي مسكينة الطلاب بينسوها. علما يمكن أكثر حزب متمسك بالمفاهيم الماركسية اللينية هو لاوس. مرة كان في اجتماع الأحزاب الآسيوية، هون مو دائما واحد بيشوف رفاق لاوس. شفت واحد رفيق مسؤول عن العلاقات الخارجية بحزب الشعب الثوري لاوسي. قلت له: كيف وضعك؟ طلع علي قال لي: ولا انت مين؟ قلت له: انا شيوعي سوري. قلت له: مين عام؟ سمعت له مين عام حزب. قلت له: انا شيوعي سوري. قال لي: نحن ماركسيين لينينيين كلاسيكيين وعم نطبق الكلاسيكيات ببلادنا ومرتاحين والشعب مبسوط. هذا رفيق اللاوسي. بقى شوف الدول اللي قادوا فيها الشيوعيين النضال الوطني التحرري، عندك أمثلة بتشمل مو 10، بتشمل بحدود مليارين، مو هيك، من البشرية، بحدود مليارين من البشرية يا رفيق العزيز. هي حول واقع حركة التحرر. هلا السيطرة الإمبريالية. بس سؤال لطيف شرف رفيق. بخصوص الحركة اليسارية المنخرطة بحركة تحرر الوطن. إذا ما نقارنها بنضال الشيوعيين أثناء وجود الاتحاد السوفيتي ضد الاستعمار الأجنبي، ما في ظلم للحركة حاليا بهذه المقارنة يا رفيق؟ يعني قبل كان في ظهير، في سند. يعني حاليا إذا من أبسط مثال، إذا بدك تاخذ سلاح من دولة أو تأمن سلاح، وهذا مكلف وعملية معقدة وخطرة يعني، وتعبئة وفي شهداء وفي مصاريف على عائلات الشهداء وفي تمويل دائم وإلى آخره. هذا الموضوع الأحزاب الشيوعية الحالية قادرة تقوم به؟ لا، ما عم بقول هيك قادرة، بس تعال ناخذ شو اسمه العراق، المقاومة العراقية ما قاومت. نعم. ليش الشيوعيين ما كانوا بين صفوفها؟ الحزب الشيوعي كان في شيوعي بين صفوفها، بس بس خارج الاطار التنظيمي اللي بنعرفه، يعني المعترف عليه. بعدين تعال ناخذ فيتنام.
فيتنام كان في اتحاد سوفيتي، بس وينه بعيد. الصين الجيش الأحمر الصيني كان بالشمال الصين بعيد عن حدود الفيتنامية. وقت قادوا وقت عملوا أول تنظيم مسلح الفرقة من 28 واحد بقيادة زياب، كان عندهم 18 بارودة على 28 رفيق، والباقي حاضر حامل سهم وحامل هيك، بس كان في فعل نضالي ضد الاستعمار. ولا معمول بين ما يدق الكوز بالجرة واحد يعني من كل هذا نحمله سلاح، ما نسأل متطرف نحن، بس في احتلال أجنبي. هون الفرق رفيق، وقت في احتلال أجنبي. أما مسألة مو بس ثورة، الأضراب لأني لا تمزحهم على الأضراب إذا ما كنا واثقين بنتائج ولا تقوموا فيه. الأضراب حتى المغامرة طبعا نحن ما معمول مغامرة، بس هون في عندك احتلال أجنبي يجب أن يكافح. مضبوط. هذا هو على الهامش. الثورة الفيتنامية انتصرت بعدين بعد ما انتصرت الثورة بالصين وصار في خطوط امداد والى اخره، بس كانت قائمة الثورة. وجمهورية فيتنام الديمقراطية أعلنت 1945، يعني لسه ما كان وين الصينيين وين الاتحاد السوفيتي. أما ما لازم نفهم إنه عم ندعي لحمل سلاح بأي مناسبة من المناسبات، بس احتلال أجنبي يا رفيق، هذا الأساس. يعني أنا من أنصار اليسار المتطرف اللي بيقول إمتى ما كان حملوه، هذا أدى لكوارث بأمريكا اللاتينية وبآسيا، وبس بالأمريكا اللاتينية الكوارث الكبيرة اللي صاروا. فنزويلا وقت وعندك وضع ديمقراطي برجوازي وممكن تنشط فيه، والشعب مو جاهز للثورة، بال64 بدنا نساوي بتركوبة انتفاضة مسلحة، لك لا حزبك ممنوع ونشاطك مسموح والشعب مو ناضج، شو أخذك عجبال؟ ما في أرضية شعبية ما في وضع ثوري، ما بنلعب مع الثورة. ما بيجوز تقوم بعمل ثوري الا اذا كان الوضع الثوري ناضج، ولا صار مغامره بدك تضرب فيها الحركه كلها. او بوليفيا نفس الشيء، مع كل تقديرنا لذكرى جيفارا والى اخره، بس وقت التامين العام حزب الشيوعي البوليفي قال لك الوضع عندنا مو ناضج، اجى 30 مسلح فلاحين ما فهمون وقفوا ضدهم، صاروا يدلوا الجيش عليهم مشان غنمات. لك انه خلص انه وين هذا واحد مثل ما قال لينين، الثورة ليست أداة تصدير. ما ممكن تصدرها، الكوبيين حاولوا يصدروها ما زبطت. بدك وضع ثوري، بكوبا كان وضع ثوري، ديكتاتورية باتيستا العايفة ربا والى اخره. وما لازم ننسى كمان دور الشيوعيين كوبيين بإسقاط نظام باتيستا، لأنه امتى قدروا يدخلوا بربودوس على هافانا وسانتا كلارا والى اخره، بس ما انشلت كوبا باضراب شعبي عامل يقادوه الشيوعيين الكوبيين. يعني هون كمان نكون مو بس بالسلاح انفاق على هافانا، ما سقطت هافانا فقط عسكريا، يعني كانت ساقطة شعبيا ودخلوها عسكريا. لذلك وقت عم نحكي ان هناك قطب الشعوب، النضال تبع قطب الشعوب بده يتصاعد، والدليل على ذلك الأزمات المتتالية عند الإمبريالية المعاصرة، وكل هذه اللهزات عم بتزيد وتتعمق. دليل على ذلك أزمة 2008-2010 وتناقضات ما بين الإمبريالية بدها تتعمق، بس مثل ما قال لينين كمان الإمبريالية ممكن الرأسمالية ممكن تلاقي مخرج من أي أزمة إذا ما وجدت تلك القوة التي ستدفعها إلى الهاوية. هذه القوة هي الطليعة الثورية اللي بدها تقود نضال الشعبي.
من هنا أهمية تهيئة هذه القوى الثورية الطليعية، يعني الشيوعيين. شوف، نحن بكل ثقة وبكل وضوح رافعين شعار من أجل الجبهة العالمية المناهضة للإمبريالية، وهي فيها وحسب رؤانا أنه بس الشيوعيين، كل القوى المناهضة للإمبريالية ما عم نغلقها فقط بالشيوعيين، ورأينا هالقوى واسعة وكبيرة، ودليل على ذلك الانتصارات في العراق وانتصارات بلبنان. وهؤلاء حلفائنا الطبيعيين بالنضال ضد الإمبريالية. إلى جانب ذلك، وهون نتحالف معهم سياسيا، نتحالف معهم بكل مجالات، ولكن كما قال لينين لا وجود للتحالف في المجال الإيديولوجي. يعني نحن متحالف معهم كونهم هن قوميين تقدميين أو ديمقراطيين ثوريين، ونحن كالشيوعيين ماركسيين لينيين. وكل ما كانت هويتنا الطبقية، هويتنا الإيديولوجية أوضح، كل ما كانت التحالفات أمتن. لخصنا في خالد بجملة الحفاظ على وجه الحزب المستقل في القضايا المبدئية، يعني هون الإيديولوجيا والقضايا السياسية الكبرى. بس اللي قال لينين كمان عليها انه لا تحالف بالإيديولوجيا. انت ممكن تتحالف مع الاشتراكيين الثوريين، ما تحالف ضد البرجوازية الروسية وضد الامبريالية العالمية، بس ما انه هو صار تهادن ايديولوجي بيناتهم، كل واحد بيقبل منطلقاته الايديولوجية. لذلك من اجل تمتين هذه الجبهة لابد من تمكين الحركة الشيوعية العالمية ايديولوجيا وسياسيا، أي يجب أن تنطلق الأحزاب الشيوعية من منطلق الطبقي. شو معناته المنطلق الطبقي؟ منطلق الطبقي خلاصته أنه يجب أن تنظر لكل قضية بدك تقوم فيها من منظور انتصار الاشتراكية على النطاق العالمي. هذا هو المنطلق الطبقي، هذا هو. كلام دقيق دكتور. منظور انتصار الاشتراكية على مستوى العالم، مستواك محلي ومستوى العالمي، بس كمان العالمي صايد عالمي. نحن أمميين، وحتى شو يعني الأممية البروليتارية؟ هي حكاها ماركس، انه الرأسمال قوة عالمية لا يمكن القضاء عليها إلا من خلال التضامن العالمي للكادحين. فإذا بدك هذا قضية مصلحية، مو قضية اللي بيحكوها الأديان إنه كلنا سواد. أنا موافق مع شو بيحكوها الأديان إنه كلهم سواسية أمام الله، موافق أنا معهم كمان، بس في قضية مصلحية إنه بدك تقضي على الرأسمالية العالمية. هذا القضاء على الرأسمالية العالمية يقتضي التضامن العالمي للكادحين. نحن تحالف العمال في مواجهة تحالف الرأسمالية، هذا هو، هذا ماركس. نحن وقت عم ننطلق من الجبهة العالمية المناهضة للإمبريالية، عم ننطلق من منطلق لينيني اللي شخصها وقت الإمبريالية إنه القوى التحرر العالمي حاليا عملية ثورية، وبالأحرى وبعدين وصلها الثورة الاشتراكية الحالية. القوى المحركة الأساسية بالحركة الثورية العالمية من قوتين: الحركة العمالية بالغرب وقت هيك سماها، وحركة التحرر الوطني شعوب المستعمرة وشبه المستعمرة في الشرق. نحن عم ننطلق نفس المنهجية اللينينية مع تغيير الاتجاهات. صحيح. ما عم بحكي جغرافيا هلا، اللي هي يجب تتكون من الحركة البروليتارية واضحة المعالم في المراكز الإمبريالية والدول المسيطرة عليها الرأسمالية بشكل مطلق، مع حركة التحرر الوطني بالعالم، لأطراف العالم، واللي يجب على الشيوعيين أن يلعبوا فيها دور كبير. وإذا كان دور ريادي بيكون أحسن لسه، هو أفضل. بس دور ريادي ما بيجي من خلال القرار انه انا قلت انه انا بدي اكون الرائد. لا، انت بدك تثبت عمليا انت الرائد.
بمدى تعبئتك للجماهير، بمدى جذبك للجماهير، بمدى اقدامك، بمدى قيادتك للنضال الجماهيري. هون هو مو بقرار، هي بتجي من خلال العمل الفعلي على الساحه الفعليه. هذا الشعار الواسع رفيق نجاعته تقتضي تماسك ووضوح الرؤية بالحركة الشيوعية العالمية، وهذه التماسك ووضوح الرؤية لا يمكن أن يأتي إلا على أرضية الماركسية اللينينية. ليش؟ هلا شو ما حكى، مع كل تطورات ذو الطابع الكمي والتقني من 1916 لهلا، خلال أكثر من 100 سنة، جوهر الإمبريالية هو يعني سيطرة الرأسمال المالي الاحتكاري على العالم. لينينية شو هي؟ هي ماركسية عصر الإمبريالية والثورة الاشتراكية. يعني لينينية تعبير ستالين، يعني لينينية هي بتحدد استراتيجية تكتيك الطبقة العاملة وطليعتها في مواجهة الإمبريالية. فإذا الماركسية اللينينية حية وفاعلة طالما حية الرأسمالية والإمبريالية. بس ما يجي انتصار الثورة الاشتراكية على النطاق العالمي، وبس ما تروح بيجي القضاء على الرأسمالية على النطاق العالمي، وقت الماركسية اللينينية بتحتل مكان الصدارة وأحسن مكان في تاريخ الشعوب، في تاريخ الشعوب. بس طالما موجودة سيطرة الإمبريالية، الماركسية اللينينية حية. هون للأسف لسه ما قبل الهزة الكبيرة مع انهيار الاتحاد السوفيتي، الحركة الشيوعية ما كانت موحدة من حيث المنطلقات الإيديولوجية. إلى جانب الشقاق الكبير بين الاتحاد السوفيتي والصين، طلعت حركات ذو طابع اشتراكي ديمقراطي قوي، وأبرزها ما سمي بالشيوعية الأوروبية. بس هذه الشيوعية الأوروبية شملت مو بس أوروبا، شملت دول كثيرة من دون أمريكا اللاتينية، وشملت دول عديدة بالمشرق. عنا بين جيراننا في هيك شغلات كثيرة بنحكي فيهم إذا كفانا وقت. هذا التيار النزعة الاشتراكية الديمقراطية تحت شعار الشيوعية الأوروبية، معناته هو كان جوهره بالبداية تخلي على اللينينية، أنه اللينينية هي ظاهرة روسية بحتة معمولة لدول متخلفة. نحن نبقى ماركسيين مع تحليل ماركس الرأسمالية، ولكن نحن ضد لينين وضد أساليبه وضد تركيزه على المقولة العابرة لماركس، هيك كانوا يحكوا فيها، حول ديكتاتورية البروليتاريا. طبعا كتاب كامل شو تاني. بس هلا ماركس وقت عم بيحكي حول ديكتاتورية البروليتاريا كتبها بأول مرة برسالته ليوسف فيدامير، تعرف هذا الشيوعي الممتاز اللي كان قاعد بالولايات المتحدة الأمريكية، بعدين كان قائد عسكري بارز بالحرب الأهلية وعقيد كان بالحرب الأهلية، الحرب الأهلية الأمريكية. كتب له أنه دراساتي وخاصة دراسات ما جرى بعد 48 49 وصلت لي لنتيجة أنه بين الرأسمالية والشيوعية لابد من مرحلة انتقالية ستكون هي مرحلة ديكتاتورية بروليتاريا. بس هي مو بس مقولة عابرة، فروض هي مقولة عابرة. ماركس قاعد بالمسا وعم يكتب لفيديمير، بس نقد برنامج جوتا. الحرب الأهلية الفرنسية، بس حرب الأهلية بفرنسا طبعا، بس فوق نقد برنامج جوتا، لأن برنامج جوتا موسيقى برنامجية، بنقص برنامج جوتا أساسية، بنقد برنامج جوتا. ماركس عم يأكد على هذه المقولة،
انه بين الرأسمالية والاشتراكية في مرحلة قصدي الشيوعية في مرحلة انتقالية لابد ان تأخذ شكل دكتاتورية بروليتاريا. هون مو رسالة عابرة، هون وثيقة متكاملة عم بوجهها للشيوعيين الألمان لتلاميذه لو ويلهام ليبكنيخت وأوغوست بيبل متحالفين كانوا آنذاك مع ناس مو معروفين كتير بنضوجهم النظري. ولعلمك وقت بيرشتين وهذا ما نشروا كاملا نقد ماركس، بالاخير انجلز اصر عليهم انه وينكم ماركس مات بس بدكم تنشروه كامل نقده لبرنامج جوتا، والا بعمل لكم مشكله. نشروا بعدين نقد برنامج جوتا كامله مواد وجهوا ما نشروا، خلونا تداول داخلي بين القياده الحزبيه. بقى مساله دكتاتوريه بروليتاريا شيء اساسي بالماركسيه. ولينين وقت عم يشخصهم التحريفيين اللي بتنطبق تماما على التحريفيين المعاصرين بدءا من الشيوعيين الاوروبيين والى اخره، قال التحريفي والانتهازي عم يوصف تبع العموميه الثانيه ممكن يعترف لك بكل شيء بالماركسيه ما عدا مقوله ديكتاتوريه بروليتاريا. هذا لينين. بقى طلعوا هدول بنظرية الشيوعية الأوروبية اللي عمليا هي نظرية اشتراكية ديمقراطية ملطفة بالبداية، اللي أخذين حسب قولهم كل شيء بالماركسية، ما أخذين الاقتصاد السياسي ولا هذا وشوية من الفلسفة الهيجلية ما عدا مقولة ما عدا نظرية الثورة الاشتراكية. إفراغ الماركسية من المحتوى أبدا. هلا هذا حزب الشعب الفلسطيني وقت بعز البيرسترويكا بعد البيرسترويكا قال نحن حافظنا من الماركسية فقط على منهج ماركس الديالكتيكي. سألت وقتها أنا ذاك قلت لهم منهج ماركس الديالكتيكي بدون نظرية الثورة الاشتراكية بدون تحليل اقتصاد سياسي الرأسمالي صار اسمه منهج هيجل ديالكتيكي. منهج هيجل ما عاد ما منهج ماركس، لأنه ماركس أساسه أنه حول هالمنهج لصالح النضال الثوري، وهذا متجسد بإيديولوجيا الألمانية لكارل ماركس. بقى هذا سرطان المعادي اللي أخذ شكل الشيوعية الأوروبية انتشر مثل ما قلنا بأحزاب كثيرة، وأمريكا اللاتينية بشكل واسع. وهم إذا بدك نرجع للقاءاتي هدول لما كروتشكوف أثناء استضافته هون من قبل حزبنا هو وشينين، حكى لي قال لي غريب كان هذا قسم العلاقات الخارجية للحزب الشيوعي السوفيتي اللي كان عم برأسه باريس بونوماريوف، واللي كمان بالصدفة مغير كنيته كان اسمه باروخ كانتاروفيتش، يعني يهودي بالصدفة صار اسمه بونوماريوف. أنا مثل ما قلت لك كانتر باليهودي شماس اليهود، وبونومار عند الأرثوذكس هو الشماس عند الأرثوذكسية. بقى قال تجينا اخبار من مصادرنا انه فلان الفلاني بالاحزاب الشيوعيه بامريكا اللاتينيه، خاصه مدري شو ركز لي على امريكا اللاتينيه، عميل مخابرات مركزيه. قال نحن كمخابرات ما بيحق لنا ندخل، كان علينا تابو نتدخل بالحركه الشيوعيه، ممنوع. هذا لسه من ايام ستالين، عرفت شلون؟ الكومنتار ما بتربوا عليه. بس واجبنا لمين؟ نخبر قسم العلاقات الخارجيه باللجنه المركزيه للحزب الشيوعي السوفيتي، يخبروهم اللي تمر سنه ونص ونشوفه زلمه بمحله، اللي هذا كان يا اهمال يا تخريب. وكانوا هذا القسم العلاقات الدولية اللي بعدين قيادته كلها
راحت مع غورباتشوف. ما كان ممكن يتبنوا بصراحة نظرية التحريف. الخط العام للحزب الشيوعي السوفيتي كان غير هيك، كانوا يتبنوا خط التوافقي. أكبر مثال على ذلك حزب الشيوعي الفنلندي. الحزب الشيوعي الفنلندي حزب مجيد، ومن بعد الحرب العالمية الثانية كان دائما يطلع يا الثاني يا الثالث بالانتخابات، وكان دائما عنده كتلة برلمانية، وكان بكثيرين من الحكومات عنده 4 و5 وزراء. ليش؟ قوة وطنية فعالة وطبقية. طبعا عمل شغلات كبيرة بالتحولات الاجتماعية داخل فنلندا. ببداية السبعينات بدأت أول تجارب الشيوعية الأوروبية. تسميها الشيوعية الأوروبية أو اليسار الأوروبي؟ لا، بعدين تحولت اليسار الأوروبي. بعدين وقت كان اسمها الشيوعية الأوروبية بين هلالين طبعا. صارت تطبع على الحزب، خاصة لما كان في تفاعل مع البرجوازية والى آخره، ووضع فنلندا اقتصاديا مستقر بسبب العلاقات الاقتصادية الماكنة مع الاتحاد السوفيتي. اقتصاد الفنلندي ما كان يصاب بأزمات لأنه بيصدر للاتحاد السوفيتي وبيستورد من الاتحاد السوفيتي. طلعت الميول الاشتراكية ديمقراطية داخل الحزب قوية، ووجهت بأغلبية قواعد الحزب وبجزء كبير من القيادة. اجوا اهل الصلحة، يعني قسم علاقات خارجية بالحزب الشيوعي السوفيتي، قالوا له هلا اهم شيء وحدة الحزب، ايديولوجيا تحلوها بعدين ببعضكم، تعالوا لكم هيك صلحة. رئيس من طرف فلاني، نائب رئيس من طرف فلاني، امين العام من طرف فلاني، امين عام مساعد من طرف فلاني. الحزب صلح، هدول وافقوا. بالنتيجة الحزب ضعف كتير، ما زال يعاني. وبعد انهيار الاتحاد السوفيتي اللي فيه 3 احزاب شيوعية في فنلندا اللي بيحملوا اسم شيوعي، من ثالث قوة السياسية انهار من وراء التصالح مع الاشتراكيين الديمقراطيين مع التحريفيين. نحن اجوا بدهم يعملوا معنا نفس التجربة بالسنة 74 قبل المؤتمر الرابع الحزب، منشق رياض طرق، طلعوا معه جماعة. وقت شافوا رياض الطرق ماشي باتجاهات ما كتير بتناسبهم حياتيا حتى بجوز الى اخره، طلعوا عنه. بس بدون ما تخلوا عن آرائه اللي يسموهم وقت جماعة الثلاثة، كتلة الثلاثة، يعني ظاهر عبد الصمد، ابراهيم بكري، ودانيال نعمة. اجانا مشروع كمان من السوفيت، اجوا بدهم يعملوا صالحة، قال تعالوا نعمل ما يلي: خالد بقداش رئيس الحزب، ظاهر عبد الصمد نائب رئيس حزب، يوسف فيصل امين عام، ودانيال نعمة امين عام مساعد. هذا معناته القضاء على الحزب. كان رفيق خالد رفض، واغلبيه الحزب رفضت بشان جهود التصالحيه لرفاق السوفيت. رفيق خالد قال كرمال محبتي للسوفيت قبلت انه يوسف فيصل يصير امين عام مساعد، وهذنك صاروا اعضاء مكتب سياسي، بس ضم مكتب سياسي كبير، عرفت شلون، والاخرين. وبعدين وقت البيرسترويكا بين دورهم لهؤلاء، بس حزب كان متماسك. ونحن شيء اللي أول حزبنا جرى تطهيره من العناصر الاشتراكية الديمقراطية قبل ما تستفحل البيرسترويكا، مؤتمر سادس الحزب. الأحزاب الأخرى ما هيك صار فيها. بالفرنسيين كان في قائد لحزب وسطي جورج مارشال اللي كان يحكي عن حاله انه هو ماركسي لينيني، بس حاطط تحت جناحه ناس معادين للشيوعية، هذول اصحابين
نظرة الأورو الشيوعية، كمان بالصدفة جزء كبير بيناتهم يهود. مارسيل زاندر مثلا، جاك كانابا المناظر الأساسي، ورئيس تحرير روماني نسيت اسمه، هذا أصله من يهود تونس، ولا صدفة بس كان في كمان فرنسيين يعني. بعد ما صارت البيرسترويكا والى اخره، هدول زاحوا لمارشي اللي ما كان ماركسي لينيني، ماركسي بس كان وقتها. بعد شوي صاروا على حزب اصلاحي تماما، يعني انه هذا بالاخير هلا تركوا ماركس وتخلوا عن وجه المطرقه، بس خلوا اسم الشيوعي مشان نشوف شو على الاحزاب الشيوعيه الاخرى اللي طلع الحركات الشيوعيه الاخرى جوات فرنسا. باسبانيا ابو الشيوعيه الاوروبيه سانتياغو كاريليو حول حزبه لحزب كمان كاد يتخلى عن كل شيء. حاليا بعد ردات فعل وصراع والى اخره، واجا انجيتا، هذا كانوا يسموه الكاليفي روخو، الخليفه الاحمر، كان رئيس بلديه قرطبه. هذا صلح الوضع شوي، صار اسمه حافظوا على الماركسيه. بس الكارثه الكبرى صارت بايطاليا. حزب الشيوعي الايطالي انه من البدايه من الستينات لسه كان يجيك وفد من حزب الشيوعي الايطالي، رئيس وفد يعرفك يقول لك انا ماركسي لينيني، هون رفيق عنده ميول تروتسكيه، هذا رفيق عنده ميول اشتراكيه ديمقراطيه شوي على بخاريني، وهذا رفيق بيجوز عنده ميول ماويه والى اخره. ونحن حزب واحد الحمد لله، عندنا وحده، بس هالوحده ما في ارضيه نظريه. لذلك وقت اجت البيرسترويكا معناها تحول هذا الحزب فورا، سمى حاله حزب اليسار الديمقراطي، يعني ترك الشيوعيه. 3 مليون 3 مليون اللي بيصوتوا له، اما هو كان 900,000 بس، مو لا رأسا صار اسمه حزب اليسار الديمقراطي، ودخل الى الامميه الاشتراكيه وحطوا نائب رئيس. الحركه قادوها نابوليتانو وداليما والى اخره. بعدين قال لا والله يسار ما بدنا، صار اسمه حزب الديمقراطي الايطالي، هلا من الاحزاب الرئيسيه بايطاليا، بس ما عاد فيه شيء من الشيوعيه. وطلع منه رئيس الجمهوريه نابوليتانو. كان بده يطلع داليما، بس داليما قالوا والله موقفه من اليهود مو هالقد من الصهيونيه، اذا بدكم يطلع رئيس جمهوريه من عندكم لا واحد بيحب اليهود كثير يا صهيونيه، حطوا له نابوليتانو صار هو رئيس. هو وقت كان في حزب الشيوعي الايطالي الموحد، هو كان زعيم التيار اليميني المعادي للسوفيت، نابوليتانو، جورجيو نابوليتانو صار رئيس الجمهوريه الايطاليه، يعني كفئوا. الظاهره البارزه عندك بالبرازيل، يمكن انت ممكن تحكي لي اكثر بس بعرفها منيح، لويس كارلوس بريستيس اللي فارس الامل. طبعا حزبه صابه انشقاق وقت طلع الماويين، بس هذا انشقاق كبير، اثنيناتهم كانوا يحكوا عن حالهم ماركسي لينينيين، بس شوي شوي سيطر على حزبه. هو كان بعيد عن الوطن كمان، على لويس كارلوس بريستيس، التيار الاشتراكي الديمقراطي الفاضح. لذلك فصل لويس كارلوس بريستيس من الحزب بنهاية المطاف بعد ما أزيل من الأمانة العامة، وتحول هذا الحزب ذو الماضي المجيد إلى حزب اشتراكي ديمقراطي أو هيك شيء اسمه، مو هيك ما بعرف شو اسمه بالبرازيل، ويلعب دورا هامشيا جدا بالحياة السياسية البرازيلية. قديش عنده 3 نواب أو 4 نواب وهيك شيء، يعني 3. هذا هو. طبعا طلعوا 3 بمكافأة مش 3 بتصويت. أكيد طبعا هيك الحركة الشيوعية البرازيلية مجيدة، لذلك طلع بديل وطلع الحزب الشيوعي البرازيلي. وكان لويس كارلوس بريستيس متوفي، قام جابوا مين من أنصاره القدماء، نيمير، وحطوه رئيس فخري لهذا الحزب. نيمير بتعرفوا كان عايش لساته نيمير، وصار هو رئيس الحزب. وهو وقتها حكى
أنا بدي يكون هالشجرة اللي تحمي بظلها الشباب الشيوعي الصاعد. ما موجود. الحركة موجودة، وبإيطاليا حركة موجودة، بفرنسا موجودة، وبفرنسا موجودة، وين ما كان موجودة. بس هذا لا ينكر الدور التخريبي الكبير اللي قاموا فيه. وحتى بالأحزاب اللي ما درستوا عليها قاموا بدور تخريبي كبير. باليونان بعز البيريسترويكا قبله كان رفيق فلوراكيس الشيوعي الماركس لينيني القوي، كان علاقته متميزة مع رفيق خالد، كان حبه كتير. كان رفيق خالد علاقته متميزة بين هدول القادة، مع بريستيس، مع ألفارو كونيال، مع فلوراكيس، مع واحد مهضوم حقه بس هو قائد شيوعي بارد جدا بس في بلد صغير، إزيكياس بابويانو، أمين عام حزب الشيوعي عكيل القبرصي. طبعا هذا الشيوعي أسطوري. بقى بالحزب الشيوعي اليوناني وقت بدأت البيريسترويكا رفيق فلوراكيس صار تغيرات والى اخره على هذا، بقي هو رئيس الحزب وعينه امين عام فراكوس، خريج مدرسه حزبيه باتحاد سوفيتي، بيحكي روسي رائع، بعرفه شخصيا، بعرفه امتناعته منيح. وقت اجت هزه البيريسترويكا، ما قال البيريسترويكا وهزتها، صار في تيار تصفوي بقياده هذا الامين العام، بدهم ياخذوا اسم الحزب وياخذوا الحزب عمليا. صار في ردة فعل كتير قوية من الكوادر الحزبية الشابة المتمرسة، هدول كانوا يسموهم أبناء فلوراكيس، اللي هلا هن قيادة الحزب، حاليا هن قيادة الحزب. إيه، ونقاش شديد جدا. مرة قعدت مع واحد كادر شيوعي قديم بالعمر، خصوصي قعدوني معه، أبوه لواحد الشيوعيين، قال لي تعال اسمع شو بابا عم بيحكي. قال فرعيتنا هون في عندنا 200 شيوعي، مو كانوا ما عارفين شو الخط. اضطرينا ناديله لفلوراكيس ليشرح لنا شو الخط لرفاوت، طبعا كلهم مشوا مع خط العام الحزب، يعني قائد الحزب يجي على الفرعيات مشان يشرح شو الوضع. صار مؤتمر الحزب الشيوعي اليوناني، قدروا بأغلبية ضئيلة من أعضاء المؤتمر أنه ينتصروا على التحريفيين، وحافظوا هن على الحزب وعلى اسم الحزب. تحريفيين انشقوا، سموا حالهم اليسار، هون بدك هذا سيناسبيزموس اليسار، ثم تحالفوا مع كل الكتل المنشقة من الحزب، مع التروتسكيين والمدري ايش والى اخره، شكلوا حزب اسمه سيريزا، وهذا الحزب شكل حكومة اليونانية لمدة 8 سنوات. وهذا أكثر حزب قدم أكبر تنازلات لإملاءات صندوق النقد الدولي والبنك الأوروبي والمفوضية الأوروبية. وبعد ما قدم هالدور جابوا اليمين، وهلا اليوم زعيم اليمين حزب اليمين ميتسوتاكيس قلت امبارح عم بيقول انتهينا من الاملاءات الاوروبيه، صار القرار الاقتصادي بايدنا هيبقى خلال 10 سنين. بس مين اللي اعطاهم الاملاءات لاوروبا؟ حزب اليسار، يعني المرتدين عن الشيوعيه. اللي قرروا الاملاءات صح، وهن اللي قبلوا الاملاءات. المرتد اوقات في كثير من الاحوال، اذا مو باغلب الاحوال، يكون دوره اخطر من العدو الطبقي الواضح. نفس الشيء بالبرتغال، بس البرتغال كمان دور فيها الفارو كونيال كبيره كتير. عملوا هيك حركه انه البيريسترويكا وانه الشيوعيه الاوروبيه طلعوا شرذمه صغيره لهلا موجوده اسمها بلوكو، تحالف قوى اليسار. لذلك حاليا يجري كفاح ضد الاحزاب الشيوعيه تحت هذا الشعار المطاط اليسار. في يسار اوروبي، في يسار اسيوي، في يسار في المنطقه العربيه والى اخره، بس هذا يسار غير ملموس وبدون ايديولوجيه. واذا بدك صراحه، اذا تتعمق بمنطلقاته الفكريه، هو منطلقات
الفكرية المعادية للشيوعية. هي نقطة الأساس تبعه، نعم. هي نقطة الأساس. الأحزاب الآسيوية يجب القول الصراحة لم تمس بشكل جدي بهذه التيارات، بقيت محافظة على تماسكها وقوتها بغالبيتها. أنا عم تابع الوضع الأحزاب. إذا بدك تاخذ الحزب الشيوعي الهندي، حزب الشيوعي الماركسي لينيني النيبالي، أيام منهم بالهند اثنيناتهم اثنيناتهم. بجناح ماوي. لا مو ماوي، هن بيقولوا نحن زورا وبهتانا متهمين ماوي، نحن ماركسي مشان ما نميز حالنا ما ناخذ اسم الحزب الثاني. نحن اسم الحزب الشيوعي الهندي ماركسي. الماركسي ماركسي لينين هن ماوي، لا ديك شيء ثاني. اما اكبر حزبين هو الحزب الشيوعي الهندي الماركسي والحزب الشيوعي الهندي، وما عم ينافسوا بعضهم بعض، كل واحد مش. نيبال حزب وصل رئيس وزراء، قضوا على الملكية وصار رئيس وزراء. وبتذكروا رفيق كومار اللي صار رئيس وزراء، متياف كومار اسمه، وقت اليسار المتطرف بده يتهموه انه انت نازل باللعبه البرجوازيه وانه باللعبه الديمقراطيه البرجوازيه والاخر. يطلع عليهم قال له وينكم رفاق؟ انا داخل سجون وحامل سلاح، بس حاليا عنا ظروف بسبب نضالنا والاخريه، عنا ظروف الديمقراطيه البرجوازيه ممكن نحقق مسائل كبيره من خلالها. قال له بتعرف شو حملتنا نحن كانت اللي عملت دور كبير بتجنيد الناس يصوتوا لنا؟ في كل قرية تلفزيون، مو بكل بيت، في كل قرية بحطوا بساحة رئيسية بيطلعوا على التلفزيون. قالها جابت لنا ناس كتير، وصار رئيس وزراء وعملوا اصلاحات كبيرة. مثل ما انت تفضلت، لغوا الملكية. بقى واحد بده يطبق الماركسية اللينينية حسب الظروف الموضوعية الموجودة في تلك البلد. طيب دكتور، اللي كلها تفضلت فيه البروسترويكا والانهيار واثره على الاحزاب الشيوعيه بالعالم، ولكن في اتحاد او اجتماع دولي للاحزاب الشيوعيه العالميه يعني رفيق. هل لا يزال بنفس الرونق اللي كان عليه في فتره الاتحاد السوفيتي اذا لقى في عندكم طرح مثل ما لينين انتقد الأممية الثانية بانتقاد هلا شوف، هذا الحزب، هذا اللقاء بحد ذاته انجاز كبير، لانه بعد انهيار الاتحاد السوفيتي طلعت كل ابواق المعاديه بما فيها ابواق ما يسمى باليسار، هذا الاورو الشيوعي، بس وقت بطل اورو الشيوعي صار يسار، بس بيلا يسار كله هذا بلا قالوا انه جرى القضاء على الحركه الشيوعيه، بينما بجهود كبيره من عده احزاب، حزب الشيوعي اليوناني، حزبنا، البرتغاليين، المكسيكيين لعبوا دور، الهنود لعبوا دور كبير كتير مشان تجميع اسيا. صار اول لقاء الاحزاب الشيوعيه والعماليه، هلا بده يصير لقاء 23 وقتها، عرفت شلون؟ اول لقاء صار باليونان، انه من اول احزاب الشيوعيه، وتوصلنا لنتيجه. في ناس كانوا متحمسين انه بدهم كومنترن فوري، لا نحن باللقاء ثبتنا انه الحركه الشيوعيه بالعالم موجوده، و في صلات أممية بين هذه الأحزاب. وأنا وقت بجيب لك مثال يمكن حكيت لك إياه، بيبقى الوضع أحسن من لينين سيميروالد وقت كان معه 9 بس مأيدينه يسار سيميروالد. هون عندك 84 حزب يا رفيق. في تمايزات، تمايزات جدية. أنا ماني من الأنصار رفيق تشطيب على كل الأحزاب اللي معنا 100%. في بعض الرفاق بيحاولوا يشطبوا عليهم كلهم. أنا عم بقول لا، في بعض الأحزاب عم يجري فيهم صراع فكري ونظري وسياسي قوي، وفي بيناتهم مسيطر عليها لحد الآن
قيادات ذو توجه وسطي. بقى ممكن بالتأثير على هذه الأحزاب جلبها إلى صف الماركسي اللينيني بدون التنازل عن مبادئ الماركسية اللينينية. لذلك تقول انه فقدت اهميتها، لا ما فقدت اهميتها، والعمل نسعى انه يطلع نتيجة لقاء هالاحزاب بيان صحفي شامل يدين الامبريالية، يؤكد على التضامن الاممي، بس في عندك بيانات فرعية اللي مو لكل الاحزاب. مثلا انا الحزب الشيوعي السوري قدم بيان إدانة لعمل تخريبي للإمبريالية، العدوان الإمبريالي على بلدي وللاحتلال الصهيوني للجولان وعدوان الصهيوني علينا، ومشي له توقيع بين الأحزاب. بنجيب عادة 66 68 توقيع، هذا صار بيان فرعي بس له أهمية. بقى بتشوف أهمية تاريخية ولا ثقل سياسي ملموس؟ ثقل سياسي انه معنا نحن الاستراليين ما يدينا هذا امميه بروليتاريه، انه البرازيليين ما يدينا كمان هي امميه بروليتاريه، وبننشر عاده توقيع الاحزاب بصوت الشعب بننشرها. يعني هذا خطوه باتجاه الامميه البروليتاريه. اما انه هل هناك تمايز؟ في تمايز جوات هذه الاحزاب، وفي حتى اوقات اختلاف وجهات النظر بين بعض الاحزاب حول مسائل مهمه، بالرغم انه اثنيناتهم بيعلنوا بتمسكهم ماركسيه لينينيه. مثلا ما رح سمي اسماء هلا، كلهم احزاب شقيقه وعلاقتنا معهم منيحه. مثلا هناك حزب برأيه انه حاليا ما لازم نحكي بمهام تحرر وطني، لازم نحكي فورا بمهام الثورة الاشتراكية، وانه وين ما كان هلا بالعالم وين ما موجودة رأسمالية فهي رأسمالية امبريالية. ما بعرف اذا بزيمبابوي هيك او بانغولا، عرفت شلون يعني. ولذلك عمليا ينكرون دور مفهوم التحالفات الواسعة ومفهوم التحرر الوطني. بيطرحوا مسألة التحالف، انه الحزب الشيوعي بيتحالفوا معه الجماهير الكادحة في ذلك البلد. في احزاب اخرى يمكن بسبب انه بلدها كانت كولونيالية لفترة طويلة، كانت مستعمرة، برتغاليين هم بسميهم يعني، وكانوا هنا داعمين حركة التحرر الوطني ومؤثرين عليها مثل أنغولا وموزمبيق وغينيا. بالعكس بيقدروا كتير حركة التحرر، وعنده علاقات منيحة معها. هون في تلاقي كامل بينه وبين رفاق البرتغاليين، خاصة انه بيوقعوا بدون تردد وقت في اي شيء ضد الصهيونية. هاي شجاعة بأوروبا. وقت صار في اجتماع الطارئ لأحزاب الشيوعية بالشرق المتوسط نتيجة العدوان الإسرائيلي على لبنان 2006، مين دعا له؟ اليونانيين، وصار بمقر باليونان نص إدانة منيح ضد إسرائيل وعدوانيتها وإلى آخره. وقف أنا بلون بيان جيد: إسرائيل عدوانية. بس ليش إسرائيل عدوانية؟ لأنها صهيونية، ما في أي كلمة إدانة للصهيونية. إسرائيل عدوانية مو هيك لأنه جايها وحي، لأنها صهيونية. صهيونية استعمار توسعي
وعرفت لهم الصهيونية. انه بالصهيونية نحن متمسكين بتعريف كومنتير انه الصهيونية هي حركة رجعية عنصرية، وحاليا يمكن نقول عنها ذات طابع فاشي تمثل مصالح رأس مال المالي اليهودي. وردوا عليه بعض الأحزاب الأوروبية بدون ذكر أسماء كمان انه ما بدنا نذكر اسم الصهيونية مش شرط يتهمونا معادين الإسلامية. ممثلين الأحزاب الشيوعية في الدول العربية سكوت كامل كلهم ولا بعضهم؟ كامل. تبع هذا مين أيدني بس بشكل قوي؟ رفيق محمد نفاع، أمين عام حزب الشيوعي الإسرائيلي، هو صديق سوريا. وتوفى الرئيس حافظ أسد اجى عزوا فيه، عرفت شلون؟ كانوا ضيافة من قيادة حزب القيادة القطرية يعني. وقت اجوا هو ومحمد بركة والآخرين عزوا بالرئيس يعني. على الهامش محمود سعادة كان؟ مشان محمود سعادة صارت معركة، لأنه وقت قالوا نفتتح هذا الاجتماع أنا رفعت قلت لهم أين الحزب الشيوعي الفلسطيني؟ قالوا لي ما دعينا. قلت له أصر على دعوته، فاز حزب قائم والى آخره. ممثل الحزب الشيوعي الحزب الشعب الفلسطيني قال هذا يمكن الحزب معروف بالخارج أكثر من بالداخل. قلت له هذا حزب مجيد ومحافظ على أحزاب حزب الشيوعي الفلسطيني التاريخي وطالب بوجوده. أمين العام الحزب الشيوعي أمين العام الحزب الشيوعي اليوناني رفيقة أليكا بباريغا قالت لي أوعد باسم حزبنا أنه لمثل هذه الاجتماعات سندعو دائما الحزب الشيوعي الفلسطيني. ومن وقتها صار يعني أنا من البداية عملت طباشة وكتبوا بالصحافة إنه لسه ما جرى افتتاح الاجتماع. قالت نعلن افتتاح الاجتماع رأسا اعتراض وين الحزب الشيوعي الفلسطيني. هي ممكن تحكيها، هي صارت وقت استاذ بسام صالحي هيك وقت جاء بقى اللي ايدني رفيق محمد نفاع. شو ما سمع في انت؟ قال لي طبعا بدنا ندين الصهيونيه. لسه مؤتمر رابع للحزب الشيوعي الفلسطيني عام 1918 من 29 أدانا الصهيونية بصفتها حركة معادية لمصالح العرب واليهود معا وإلى آخره، حركة عنصرية بدنا إدانة. طب طلعنا اثنين بس. طلعنا من الاجتماع توجهت لبعض ممثلين الأحزاب الشيوعية في البلدان العربية. قلت لهم وينكم يا عرب؟ فمنا الأوروبيين، أما أنتم وينكم؟ واحد منهم كمان بدون ما يذكر اسمه قال لي بتعرف يا عمار في كل مقام مقال باوروبا واحد ما خرج يحكي عن الصهيونيه. نحن طبعا ضدها بس يعني هون في وقتها هو قال لي يا عمار انت هلا مداخلتك حطيته لنصر الله بعد الله تقريبا. قلت له كنت بتمنى حط غيره، كنت بتمنى كمان يكون غيره نفس المكانة، لأنه فعلا مداخلتنا وقتها أشدنا بالدور المقدام والبطولي للمقاومة، لوقاية المقاومة وبالذات للشيخ نصر الله، للسيد نصر الله وحلفائنا ضد الاستعمار وضد الصهيونية. بقى هذا الواقع بالحركة الشيوعية انه مو الكل بيسترجوا يوقعوا معك ضد الصهيونية. اللي بيوقعوا معك ضد الصهيونية رأسا البرتغاليين بدون أي تردد. آخر سؤال، إيفار كان عنده فكرة النصر الكبير يحتاج إلى نصر صغير في البداية، وعلى أساسها طلعت السيرة مايسترا. في رأيك بواقع الحركة الشيوعية العالمية إذا حدث شيء نصر صغير في أي مكان أو أي بقعة بالعالم الشيء راح ينعكس النار بها شيء ولا؟ بده ينعكس دائما لأنه نحن جبهة أممية واحدة. بس أكثر من انعكاس أي من الثورة الاشتراكية بروسيا؟ لا، النصر الكبير بده يكون بانتصارات الثورة الاشتراكية. أنا متفائل تاريخيا رفيق، لأنه إذا بدنا نحكي
حور شوي كلام الثورية العظيمة روزا لوكسمبورغ اللي قالت الرأسمالية أو الهمجية، ما رحموا البربرية، هي البربرية بس مشان الجزائريين ما يزعلوا أو الهمجية. هلا ممكن نقول الاشتراكية أو فناء البشرية مع تطور الأسلحة والتكنولوجيا والآخرة. هذا من جهة. من الجهة الثانية تطور التكنولوجيا وتطور القوى المنتجة بالعالم محضرة تماما لانتصار الاشتراكية، للانقلاب الثوري الاشتراكي. يعني ما راح يصير في وجع راس بانتقال الملكية، الاحتكارات العالمية للملكية الشعب، لأنه في استقطاب بدول المراكز ولا بالأطراف؟ بالأطراف بأبحاث أخرى، بس بالمراكز أكيد. وحكينا بالأعداد الماضية معك عن تشيكوسلوفاكيا، انه كل شيء المس بتشيكوسلوفاكيا بالتأميمات 3000 زلمه. ما كتر تمركز وتركز الرأسمال. ما هلا اذا صار ثورات اشتراكيه بالمراكز الانتقال رح يكون اسلس مما كان عليه بكتير، لانه ما عندك هالبرجوازيه الصغيره اللي بتوجع لك راسك بشكل كبير. حاليا للاسف البرجوازيه الصغيره اللي عم توجع لك راسك، وهي من خلال انه عم تشكل ارضيه جماهيريه واجتماعيه للتيارات التحريفيه والانتهازيه داخل الحركه. بس هن عمليه بنهايه المطاف، بغض النظر عن ميولهم الذاتيه، بيصح عليهم كلام لينين انهم ممررين مصالح البرجوازيه داخل صفوف حزب البروليتاريوم. المرة القادمة ستكون أفضل بغض النظر عن ارادتهم الشخصيه موضوعيا. وبالنسبة بدك تسألني عن الحركة شوية في البلدان العربية، نحن ما نعطي طابع قومي، نعطي طابع الشامل الأممي. إيه في عندك 3 أحزاب اللي ممكن أكد لك إنهم متمسكين بالمفاهيم الماركسية اللينينية بشكل كامل، اللي هو الحزب الشيوعي السوري ولنا الفخر بذلك، الحزب الشيوعي الفلسطيني، وحزب الديمقراطية والاشتراكية الجزائري، الحزب في سبيل الاشتراكية الديمقراطية الجزائرية. هدول أحزاب ماركسيين لينينيين بدون اي اشاره استفهام عليهم. هاي وان شاء الله يكون في غيرهم، بس هدول اللي بعرفهم تمام من خلال اجتماعات الاحزاب الشيوعيه في العالميه. هذا الواقع والنضال مستمر. والنضال المستمر، انت كنت سؤالك، انا متفائل تاريخيا، بس انا متمسك بمقوله لينين ان النضال الناجع ضد الامبرياليه يتضافر عضويا، هي كلام لينين، مع النضال المستمر ضد التحريفيه والانتهازيه. لذلك جبهتين دائما موجودين، واليقظه الثوريه دائما موجوده. نحن الى جانب كل نضالاتنا الوطنيه والطبقيه والاجتماعيه كمان بنناضل في سبيل حفاظ على وحده الاراده والعمل، وان نقاء صفوف فينا من اي ميول انتهازيه وتحريفيه. هل تقول شكرا للاتحاد السوفيتي؟ نعم. هل تقول شكرا للاتحاد السوفيتي؟ البشرية كلها ممتنة للاتحاد السوفيتي.